اقول لك انت وهاي قلبيتك الخايسة تفتر علي، شنو شكو؟ بس لا تتجاوزين، قلبيتي عجبتني هاي الخايسة. اي اقول لك انا متعجبه. شنو؟ هذا العيد لا طلعت لا تونست، ما شفتك ولا طلبت شيء، شنو؟ هذا العيد ما يونس. ها، شبيه؟ يعني ما ادري، استغفر الله، يعني اتوقع انا بفاتحة جدي متونس اكثر. جنب بيتك ان شاء الله فتحت جدك تونست. اي شنو ايش تردين؟ انا يمش قربات. بس احنا ما علينا، انا اليوم اريد اقول لك شيء. شنو؟ انا اليوم مشتهيه عشاء من برا. هلا هلا. اي والله يما. هاي من يمتي؟ ليش شكو بيها؟ حرام علي. اي وش تردين؟ جيب لي كباب صينية، جيب لي مشاوي مشكل. يما طلع برا سد الباب، لا مشاوي وكفيني شرك. ها ليش؟ كفيني شرك، ما ليش؟ لي شنو ايش تردين؟ ما تجيب لي يعني؟ ما لا ما اطلع، ما اجيب. والله. اقول لك لو وحده هسه من ذني حبيباتك عيني وقلبي راح اجيب لك شنو تردين؟ اي شنو؟ يعني حلال، انا حرام، انا ما يصير تجيبوا لي عشاء من برا، ما يصير كلش.